واحد البير اللي زوين وكيجوا ليه الناس بزاف. هاد البير كاين فيه توال يتميلك، يعني اللي فيه الحجر ديال الكلاوي، اللي فيه اللي مريض بشي مرض كيجي كيدوي هاد الماء وكيشربوه كيجيب الشفاء. كاين في هاد البلاصة لا الله اكبر، الاذان كيأذن في هاد البلاصة. وهذه هي الطريق ديالهم. دابا راه غنشدو الطريق على سوال ايتميلك. لا راه مازال باقا الطريق، ولكن هنا هذه هي الطريق ديالو. كتجو حتى لهنايا، حتى هاد البلاكه هنا، صافي كتشدو نيشان الطريق. ما كاين فين توضرو، نيشان من ايت ميلك direct عندهم، ما بعيدش عليه بزاف. ولكن ردوا البال ملي تكونوا جايين، خاصكم بشوية تجوا تبقاو تشوفوا حتى يبان لكم البير في واحد الهبطه. الريح تبارك الله كاين. هاد الماء سبحان الله العظيم اللي كيعاودوا عليه، يعني اللي عنده الحجر في الكلاوي، اللي عنده الحبوب في اللحام يدوش به، اللي عنده شي حاجة ديال الجلد يعني وداك الشيء اللي تكون عندكم شي حاجة في بحال الحجر في الكلاوي، بحال شي بزاف ديال الاعراض كاينين. فهاد الماء سبحان الله العظيم قال لك تبقاو تشربوه زوين. كنتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو، لانه هاد البلاصة راها زوينة بالنسبة للمناطق اللي ساكنين هنا، بحال اللي فيها اكادير، بحال اللي في النواحي ديال تيزنيت، راه كيكونوا عارفينها، ولكن كاين بعض الناس اللي ما عارفينهاش. اليوم نتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله. كاين داك العين ديالو الواد، مازال غادي نصوروا لكم، نمشي نمشي ليه ان شاء الله ونصوروا لكم. فهو يا زوين. كان السوق اليوم ديالو الساعة لقيناه سالا، والواد ملي نمشيو ليه غادي نصورها. في بغيت نقرب لكم، هذه راه المدرسة العتيقة ديال سيدي سعيد مسعود. المهم نقدر ما نكونش سكنت الاسم، ولكن راه تكونوا عارفينه. خرجوا منا العلماء تبارك الله. راه اش نقول لكم، الخير ما كيخطاهاش. هي كاينه في ايت ميلك، راه هي الفوق وايت ميلك تحت. هانتوما يعني تبارك الله راه هادي راه هانتوما البلاكه انا نوريها لكم. كاينه مسا، كاينه بيكرا، كاينه ايت ميلك، وهذه هي ايت ميلك. ها هي، وهذه هي البلاصة، هذه هي ايت ميلك. هذا راه ال collège ديالهم هنايا، ديال ايت ميلك الثانوية. دابا وهنا كاينه دار الطالب. المهم كتكتشفي المناطق اللي حداك، ضروري تزوروهم لانهم زوينين. داكشي رائع، انا بعدا عجبني هادشي زوين. ومن لهي هذيك البلاصة اللي لهي راه كاينه توال الواد، مازال غنصورها لكم. كاينه هاد الطريقة هي هنا كاينه كدير الواد اللي فيه راه بحال فات المهرجان ديالو حتى هو داز زوين. هذه هي الطريق ديالو، هي هذه. وهنا كتبقى ايت ميلك. هي الطريق اللي غاديكم توال كانت ولا كادير. دابا راه مازال دابا في الطريق ديال ايت ميلك، ولكن حتى غتوصلوا لواحد الطريق ديال الرومبا ديال اللي غدوركم جهة هكا كديكم الكيزنيت، وهكا غديكم ايت ملول واكادير. ايوا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد عما قريب ان شاء الله. شكرا بزاف على المتابعة، ما تنسوناش باللايكات والتعليقات. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو.